مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة توب ليفل للفصال الخياطة وتصميم الأزياء. كنا قلنا بأن الحصة ديال اليوم غتكون على لا ماشين اندستريال. قبل ما ندخل معكم لا ماشين بغيت نوريكم واحد سميتو نظره على البروغرام ديال بيكوز، حيت بالنسبه للمدرسه ملي التلميذه كتمشي حتى كتفصل لا جيب ديالها كدير لها السورجي وكدير لها لي سياج صافي. ملي كدير لي سياج كنديروا الروتوش كتحطها وكتدخل لا ماشين كنعلمها كيفاش تخيط في لا ماشين. الوغ انا كنعلمها غير في لاطوال، ما كتعلمش في الثوب ديالها، كتعلم في لاطوال. راه هذا هو الثوب ديال لاطوال، كنت وريته لكم ديك الخطره. الثوب ديال لاطوال هو هذا ديال التعلام، وكنخدموا فيه بلون مغاير بحال هكا. هنايا كنخدموا بلون مغاير، حتى في لا ماشين كنخدموا بلون مغاير، ما كنخدموش باللون ديالو باش يبانوا لي زيرور، حيت الا خدمنا بلون مغاير كيبانوا الاخطاء. اذا هنا بالنسبه للبروغرام ديال بيكوز كنبدا في الاول كنوريها كيفاش تمشي نيشان، ومن بعد كنوريها كيفاش تمشي كيفاش دير لاغيطمون. هذه راه ديال لاغيطمون. من بعد كيفاش دير المربعات ولا مستطيلات. هاد المربعات والمستطيلات غير باش تحكم في لي كوان، باش لي كوان يكونوا مزيانين. هنايا ثاني هاد المثلث غير باش دير لي كوان. هنا ثاني غير باش الا كانت شي بلاصه مقوسه ديرها مقوره مزيان. الوغ وهنايا الخياطه على الحرف، وحنا غاديين هادو لي سور بيكور بحال لي سور بيكور ديال لوغلي بلا ماشين. هنا ثاني دوبل ايغوي. هنا لي فرانس، هنا لي بانس، لي بلي. هنا ثاني البي، هانتوما كتشوفوا البي كنعلمها كيفاش تخدم البي ديالها على الحرف. شفتوا راه الخياطه هنا غاديه على الحرف. شفتوا من هنا ومن هنا، من الجهات بجوج، ها من هاد الجهه ومن هاد الجهه. هذه الخدمه ديال البي. الوغ هنا كنعلمها لي بوست، هادو كيتسموا لي بوست. مثلا هنا البوش بلاكي، هنا البوش كوتي. شي هذه هي التعلام ديال الخياطه، ماشي هو تم غاديه غير غاديه نيشان. شفتوا هذا راه البوش اللي كيكون في الجيب ديال السيرفات، واللي كيكون في لي جيب، كيكون في البينوارات. هذا بوش كوتي. هذا ثاني بوش طاليان اللي كيكون في السراوال، هذا الجيب. الوغ حتى من بعد كنعلمها حتى الباسبوال. شوفوا الباسبوال حتى هو راه كيتعلموا لي الباسبوال، جيب باسبوال. شفتوا ها هو هنا باسبوال على واحد، هنا باسبوال على جهتين. شفتوا باسبوال على جوج جوايه. هادشي كلشي راه بروغرام ديال بيكوز. هنا الغابه ديال الجيب. هنا ثاني باسبوال وبالسلسله. شفتوا اصعب حاجه هو الباسبوال بالسلسله، ولكن ملي كتعلم ليه كيجيها ساهله. باسبوال وكيتسد بالسلسله. شفتوا بالسلسله. من بعد حتى لاباط بولو. لاباط بولو هي هذه. لاباط بولو هي الفتحه اللي كتكون في، علاش سماوها البولو حيت داك التيشيرت اللي سميتو بولو الفتحه اللي كيكونوا فيها العيون والصدف. هنا كيكونوا العيون بيان سور، هنا كيكون الصدف. شفتوا كتكون في البيجامات وكتكون في لي تيشيرت، حتى هي كنعلمها ليهم. هادو كلشي كيتسموا دي بوست. وهذا بحال دابا ملي كتمشي الدريه للشركه ديال الكونفيكسيون كيقول لها اش كتعرفي البوست فلان فلاني ولا بوست فلان فلاني. ملي كتمشي كتقول لها انا لي بوست كلشي كنعرف لهم. هنا الفتحه ديال البواني ديال القميجه. شفتوا الفتحه ديال البواني. ملي كنعلمها الفتحه ديال البواني كنعلمها ثاني الكم كله، البواني والكم. هانتوما هنا ثاني كتاخذ الكم بالبواني ديالو. ها هو شفتوا الكم بالبواني ديالو. الوغ هذا البروغرام ديال بيكوز زعما فيه بزاف ديال لي بياس. ها الكول شوميزي مع البيي د كول. شتي المونتاج كيفاش كيتمونطا الكول شوميزي مع البيي د كول ديالو. الا مشات تعلمات في القميجه كيفاش تخدم الكول شوميزي وكيفاش تخدم البواني ديال المونج صافي، الباقي راه غير تلاقيه عادي. وهنا حتى بالنسبه للسلسله بحال السلسله اللي وريتكم في لاجيب، غير هذه كاين فيها واحد الفرق ديال السوبو. السوبو هو هاد لاباط اللي كتكون هنا. سوبو كتكون السلسله فوق ان سوبور. لو سوبور داكشي هما كيقولوا ليه في الكونفيكسيون سوبو، ما كيقولوش كوريكتومون بالفرنسي، كيقولوا ليه سوبو. اذا هذه السلسله ديال السروال. راه تقريبا بحال السلسله ديال لاجيب، كاين هذاك الفرق بسيط.
اذا هنا ملي كتكمل الدريه البروغرام ديال بيكوز، هنا كنجيو الماكينه. كنت قلت لكم بانني راه غادي نوريكم الماكينه اللي خصكم تاخذوا والماكينه اللي ما خصكمش تاخذوا. هذه هي الماكينه اللي خديت في فرنسا، خديتها في باريس في سان دوني، وخديتها ب 7000 درهم. ب 7000 درهم راه 20 عام هذه 7000 درهم، ديك الساعه راه كانت نيت فلوس. المهم خديتها لانها اللي عجبني فيها انه فيها هاد لي بغودغي، شفتوهم؟ فيها لي بغودغي كلشي. شحال من رشمه فيها ديال البغودغي، وفيها حتى العين، كدير حتى البوطونيير كديرها كتصوب حتى العين، ستوباج ديال الجناب وكلشي. وهنا الشكل ديال الزيكزاك، كدير حتى الزيكزاك، يعني ما كنحتاجش حتى السورجي ما نحتاجوش، هذا الزيكزاك. وهنا راه الرقم ديال الطرزات. وكتعمر الكانيت بوحدها، كتعمر الكانيت بوحدها. هادشي هو اللي عجبني في هاد لا ماشين. وعندها هاد البي هذا كتحيديه الا بغيتي تدخلي مثلا مونش، اما مونش اما سروال، كتحيدي هذا باش تجيك سهله باش تخيطي لو با ديال المونش والبا ديال السروال. دونك هاد المسائل كلها عجبتني في لا ماشين خديتها. ولكني هاد لا ماشين راه كنت ما جبتهاش للمدرسه، كاينه عندي في المنزل ديالي، كنت خدامه بها. شوفوا حتى من البيدال ديال الموتور ديالها كيخدم معايا بالبريسيون ديال الهواء فقط. لان الا كانت في المدرسه راه زعما تقدر تخسر، لان مع الدريات ومع كثره اليدين. انا لا، ماكينه درتها غير للدار، وكنت كنخدم بها غير بوحدي. خدمت بها واحد المده قليله، شهور قليله، يمكن شي شهرين هكاك. هو وقع لي فيها مشكل انها البواطي الدخلاني ديالها من الداخل تهرس، حيت ما كيبانش مشقوق، تهرس. ملي ها هي راه دابا راه كيلعب حيت مشقوق. ملي مشيت باش نبدل ليها هاد البواطي قال لي خص الماكينه كلها تبدل، لان هذاك ماشي صباط ولا شي حاجه. قال لك كان شي صباط ولا سميتو نقدروا نعطوك صباط اخر، ولكن هاد لاباري اللي لداخل خصها داخله مع الماكينه، خص الماكينه كلها تبدل. هانتوما ضربات تقريبا واحد شهرين وهي خصها. يعني علاش؟ حيت هذه ماكينه بلاستيك. ماكينه بلاستيك كاين لو ريسك دغيا شي حاجه تخسر فيها دغيا تهرس فيها. ولكن ها الماكينه اللي خصكم تشريوها الصح والعمل كما كيقولوا، ماكينه ماشين اندستريال اللي كاينه في الشركات. هادو هما لي ماشين اللي كاينين في الشركات. ماكينه كلها حديد، البواط كانيت ديالها حديد. هانتوما كتشوفوا البواطه ديالها، البواط حديد، الكانيت حديد، كلشي حديد. شي من الاحسن تكون ماكينه كلها حديد كتخدم معاك مزيان. وهي بالعكس شي هادي ما حدا كتقدم. داكشي علاش كنقول انا كاع التلميذات هانتوما شريو ماكينه بون اوكازيون وما تشريوهاش جديده. سورتو دابا ملي ولاو بزاف ديال لي ماشين ولاو ماشي بحال القدامات كانوا كيصبروا بزاف. شوف بحال دابا هذه هي لا مارك جوكي، لا مارك جوكي هذه راه جوكي، وكتكون عندها البلاكه ديالها هنا فغي، اللي كتكون فغي هذه راه ماشي فغي 100%، لان اللي كتكون فغي ما كتكونش عندها ان بلاك، كتكون عندها الكتبه محفره في الحديده، محفره ماشي بلاكه من الفوق. هذه كتكون جابون 100%. هذه راه شينوا ماشي جابون، ولكن رغم ذلك راه خدامين مزيان. اذا هنا باش نعطيكم معايا واحد الفكره على لا ماشين. اذا ديجا نتوما عرفتوا في قضيه اش غتشريو اش ما غتشريوش. خذوا ماكينه حديد هذه، وما تاخذوش ماكينه اللي هي بلاستيك. بون بالنسبه للسورجي ها هي، هذه حتى هي راه سورجيتوز. ها هي شفتوا، هذه راه ماكينه ديال السورجي، حتى هي راه حديد. شفتوا راه كلها حديد. ديما تاخذوا حيت كاين حتى السورجي كاينه بلاستيك، هذه راه حديده، هذه ماشي بلاستيك، حديده. يعني تكون حتى هي حديد احسن ما تكون ماكينه بلاستيك. اذا هنا اول حاجه غادي نوريكم كيفاش تعمروا الكانيت. الكانيت بعدا راه فيه الشكال، كاين هذا وهذا. هذا الكانيت كنقول ليه انا كانيت الومنيوم حيت مصوب من الالومنيوم، هذا هو اللي مزيان. وهذا راه دغيا كيعوج. شفتوا الا شفتوا من هنا الفرق ما بين هنا وهنا راه عوج، غير كضرب فيه البرام مره واحده صافي كيتضغط وكيعوج وكيعطي الديفو الماكينه. اذا الماكينه الا كان فيها ماتيريال مزيان راه كتصبر معاك واحد المده، لان الماتيريال ديالها مزيان كتصبر. درتي فيها ماتيريال خايب راه ما حد هذاك الماتيريال الخايب كيخدم فيها وهي كتزيد تخسر وتزيد. اذا هنا من الاحسن تاخذوا كانيت، هذا كتسمى الكانيت كانيت الومنيوم.
هذه من جهه. هنا البواطه ردوا البال من البواطه، راه البواطه الا بغيتو تشريوها خصها بعدا تكون بواطه دوريجين، ولكن يقدر يعطيها لك ماشي دوريجين ويقول لك راه دوريجين. انت ملي تاخدي البواطه ديما شوفي هاد البلاصه هذه حيت هذه كتسمى الريشه ديال البواطه كانت، هذه الريشه. هذه الريشه باش ما طالعه من هنا، باش ما طالعه راها خاسره، راه فيها الديفو، وباش ما لاصقه مزيان راها مزيانه. ويكون عندكم طونوفيس بحال هذا لابد ما يكون عندك في الماكينه، لانه هو باش كتزيري الفيس ديال البواطه كانيت، راه منا كنزيروا الفيس ديال البواطه كانيت. اذا هذه راه البواطه وهذا الكانيت. اذا دابا نوريكم كيفاش غادي تعمروا الكانيت. كتاخذوا البوبينه كديروها هنا وكتجيبوها تدخلوها في هذا التيج هذا اللي واقف الفوق. من بعد كتاخذي الخيط كتدخلي الخيط في هاد الثقبه هذه هكا، شتي الخيط ها هو دخل في هاد الثقبه. من بعد كدوزوه في هاد الطاسه اللي هنا، وكيكون عندك الكانيت داخل في هاد البلاصه هذه. هنا كتكوني دخلتي الكانيت ديالك ولا بلاتي. راه كاين الكانيت حيت ما درتش هذاك اللي وريتكم قبيله، كاين الكانيت اللي كيكون فيه شويه ديال الديفو، كيكون شويه ناقص، كيكون ناقص. شتو هذا حتى هو راه ماشي زوين، كيكون ناقص في الدوره ديالو على الحديده فاش غادي يركب. اذا هنا ندخل الكانيت هو الاول، وكنخلي ديال تحت في اتجاه لتحت، وكندور واحد شويه الخيط، كندور واحد شويه الخيط هكا. من بعد كندفع هاد البياسه هذه كندفعها لقدام باش هذه اللي كتدور الكانيت تكون فوق الكانيت. الو هكا باش كنعمر الكانيت. من بعد كنبرك في لا ماشين. لا ماشين راه البركه ديال لا ماشين راه ماشي كتبركوا الوسط، راه ما خصكمش تبركوا الوسط في لا ماشين، خصكم تبركوا في هذه الجهه اللي فيها سميتو البياسه ديال الصباط باش كيتهز الصباط. شي هذا راه هو اللي كنهزو به الصباط. شوفوا هنايا الصباط هو كيتهز شي بالركبه، كتهزيه بركبتك، شي كتوركي على هذه بركبتك. اذا هنا لا ماشين كتخدم من هنا، كنورك على البوطونه وكنكسيري برجلي كنكسيري باش نشوف الكانيت واش كيعمر. شتو غير يبان ليا بانه كيعمر، نكسيري مزيان. راه ملي كيعمر كيوقف بوحدو اوتوماتيكمون، راه غير غادي يعمر غادي يوقف. شتو كيوقف راسو. نطفي لا ماشين ونحيد الكانيت من الماكينه. نجي لهنا نبلاصي للبواطه للكانيت في البواطه. هانتوما كيفاش ملي كنبلاصي كنجي كنقلب هنا في الفوق، كنلقى واحد الحله واحد الفتحه كندخل فيها الخيط، وكنعاود نجيبها ثاني لهاد التقيبه هذه. شتي دابا هنا راه تهنيت من الكانيت ومن البواطه كانيت راه راكبين مزيان. شتو هاكا كيكون الخيط بحال هكا، شتي واللون هو كيبان من هنايا، كيبان اللون صافي. اذا الكانيت البواطه كانيت ها هما راكبين. اذا هنا كنجي كندخل الكانيت والبواطه كانيت من التحت، وماشي كنطلع انا من تحت، لا كنشوف الفوق. هنا كنشوف الفوق وكنخلي هاد لا بوزيسيون بحال هكا، كنخلي هاد البلاصه فين كيبان اللون ديال الخيط هي اللي كاينه الفوق، وكندخلها في واحد المسمار تدير الصوت. على ما اظن سمعتوا الصوت، دارت الصوت راه راكبه مزيان، ما دارش الصوت راه ما راكباش مزيان. ونسد الوغ من بعد كيفاش كندير الخيط هنا لونفيلاج. كنجيب الخيط الثاني نفس الخيط، كنجيبو من هنا من هذا الاتجاه هذا، كنجيبو من هذا الحديده هذه، كندخل الخيط في هذا لو ترو هذا، كيدخل اذا في هذه الثقبه هذه. من بعد
في هاد البلاصه هادي، ها هي كندخلو من الفوق. شفتوا؟ وغتجيكم غريبه ولكن لا، راه كيتفتل الخيط، كتدخلوه وتعاود ترجعوه ثاني للفوق بحال اللي كتفتلوه، راه خصو هكا كيكون. شفتوا؟ راه دخل وعاود ثاني دخل ثاني من الفوق، ديما الخيط كيطلع كيدخل من الفوق بحال اللي كيتفتل. شفتوا؟ من بعد كنجي لهنا للطاسه، ها هي نفس الطاسه اللي عندي عمرت بها الخيط ديال الكانيت، نفس الطاسه عندي حتى هنا. شفتوا؟ وكنجي ندوز على هذا الكروشي هذا. شفتوا؟ كندخل في هذا الكروشي ومن بعد كندخل في هذه البلاصه هذه، ونعاود نشوف دابا هذه الا كانت عندي ما بلاصيش مزيان كنجي لهنا لهذا البولي وكندور باش هذه تهبط ليا البلاصه اللي بغيت انا. الوغ هنا كنعاود ندخل الخيط هنايا ونعاود ندخلو ثاني في البلاصه هذه، وإلا كانت البرا مغروسه لتحت نطلع البرا الفوق باش ندخل فيها الخيط. اذا هذا هو لونفيلاج ديال لا ماشين. صافي، ملي كنمشي حتى كنخشي الخيط في البرا، من بعد كندور هذا البولي هذا كندورو باش الخيط باش البرا تهبط، وتجيب ليا الخيط اللي كاين في البواطه لتحت. الا ما طلعش الخيط ونبقى شاده انا الخيط هكا في الراس، نرخفو ماشي نزيرو. ها هو دابا غادي يطلع. شتو؟ ها هو طلع الخيط اللي كان في البواطه لتحت، ها هو طلع. شتو؟ ها هي دابا الماكينه عندي موجوده. كنرجع الخيوط بجوج اللور، كنهز الصباط وكنرجع الخيوط بجوج. دابا الماكينه راه موجوده للخياطه، صافي راه موجوده للخياطه. دونك هنايا كنقدر نحط ونبدا نخيط. واخا في الاول راه ما خصكمش تبداو بالخيط، انا نقول لكم واش غديروا في الاول. نخدم الماكينه ونمشي ونخيط. ها هي كتخيط ونقلب الخياطه من التحت ومن الفوق، نشوف الخياطه واش مزيانه من التحت ومن الفوق، ياك ما خياطه مسنسله، ياك ما بزاف المسائل خصني نرد معاهم البال. في الاول ما كنجيش ونخيط في الثوب ديالي، لا كناخذ الطرف كنجرب فيه الماكينه حتى نشوفها واش مزيانه عاده نكمل. دونك هنا نتوما يلاه كتعلموا ما تركبوش الخيط في الاول، خدموا في الماكينه بلا خيط. كتخدموا في الماكينه كتحطوا رجليكم في البيدال وتحطوا الرجل الاخرى فوق الحديده ديال الماكينه، وكتكونوا باركين في هذا الاتجاه هذا. ما عمركم ما تبركوا هنا لان على قبال باش ركبتكم تهز لكم الصباط. وغادي تخدموا الماكينه وتقلبوا على الصوت اللي قلت لكم، تقلبوا كما قلت لكم ما تخدموش بالخيط، خدموا بلا خيط، ولكن تحاولوا تمشيو بالماكينه غاديه شويه بشويه شويه بشويه. الا لقيتوا راسكم بان راه الماكينه هربات بكم، عاوتاني سيروا بشويه شويه بشويه، تحاولوا تمشيو بشويه بشويه. خص الماكينه تمشي بحال هكا. الا كانت الماكينه غاديه كتجري بزاف، عرفوا بان راه مشات بكم الماكينه، راه هي تغلبات عليكم. الوغ بلاتي نوريكم بلا خيط، نحيد الخيط باش نوريكم بلا خيط كيفاش غديروا في الاول. اذا في الاول كنحط يديا بجوج هكا باش نتعود وتكون لا بوزيسيون ديالي باركه مزيان في الماكينه، ونخدم غير بالصوت ديال الماكينه باش غنخدم غير الصوت. لونفيلاج ما نديروش في الاول حتى ندرب. بحال دابا في الاول غتمشي ليا، راه في الاول غتمشي لكم هكا غادي تخلعكم. ما تخافوش، واخا كاع تكسيري الماكينه، المهم ما تكونوش حاطين يديكم حدا الصباط، بعدوا يديكم باش ما يوقعش حتى شي مشكل. وعاود ثاني بداو تنقصوا بحال دابا هي مشات لكم بجد، بداو تنقصوا شويه بشويه شويه بشويه حتى تولي غاديه بشويه. خص الماكينه تمشي بشويه هكا. هذا هو القياس ديال الماكينه هكا.
الا مشات حتى كدير لكم الصوت مجهد عرفوا بانها راه غلبات عليكم باقي ما متمكنينش منها. اذا في الاول ننصحكم انا الا بغيتو تعلموا مزيان ما ديروش الخيط، ما تركبوش الخيط، خدموا بالماكينه واحد المده بلا خيط تا تعلموا بلا خيط. ومن الاحسن ما ديروش قضيه الكاغط كنت كنديرو في الاول يلاه بديت الخدمه كندير الكاغط لانه هو فيه الخطوطه باش التلميذات يمشيو على الخطوطه. الساعه عندك ورا الكاغط كيخسر الماكينه، في بلاصه ما ديروا كاغط ديروا الطرف نيت ديال الثوب، ديروا الطرف ديال الثوب وداك الطرف ديال الثوب ديروا فيه خطوطه مطراسين وسيروا فوق منهم، ولا بلا خيط بلا خيط سيروا فوق الخطوطه بلا خيط، وحاولوا تمشيو نيشان وبلا خيط حتى تكملوا وتساليو انكم تدربتوا على الماكينه، عرفتوا القياس ديالها بشويه. عاد ديروا الخيط، وملي ديروا ثاني الخيط راه لا بدا ما تمشي لكم عوجه، لا بدا هكاك نتوما كتدربوا حتى تعلموا. ولكن عندكم في الاول ما تزربوش على الخيط باش ما درتوش الخيط راه غتعلموا ان شاء الله مزيان وما غتبقاش الماكينه تهرب بكم وما غاديش تسرع بكم. هادشي اللي كاين. اذا غنخليو الدرس ديالنا في هذا القياس هذا. نتمنى انكم تشريو ماكينه وتحاولوا معها هكا، حيت كاين اللي سولوني اش من ماكينه. نتوما دابا عرفتوا الماكينه راه هي هذه ماكينه اندستريال ديال الحديد، وتبداو تعلموا شويه بشويه راه ما كاينش اللي جاو تعلم. انا براسي راه ما جيتش لا، راني كنت كندرب شويه بشويه حتى تعلمت وليت دابا الحمد لله ما عندي حتى مشكل في لا ماشين. اذا نحاولوا. وحكا الا بغيتوا تشريو ماكينه بون اوكازيون نوصيكم ثاني واحد الوصايه مهمه، ما تشروش الماكينه عند شي خياط كيخيط البلدي، لان اللي كيخيط البلدي كيدوز السبيب، وملي كيدوز السبيب هذاك السبيب كيحفر الصباط، كيحفر كل شيء. هذا لو سيركوي اللي كيدوز فيه الخيط كيتحفر، وملي كتجي انت ديري الخيط كيتقطع وكتقولي ما عرفت مالها الماكينه كتقطع ليا الخيط ما عرفت مالها، لان كل الماتيريال محفر. شريو الماكينه عند شي واحد اللي كيبيع المواكن زعما وشوفوا معاه وجربوا ماكينتكم بالخيط، جربوا الماكينه بالخيط قدامه. الا كانت مزيانه راه الخيط ما غيتقطع ما والو. ايوا نتمنى لكم التوفيق في شراء الماكينه وتعلموا، حاولوا تعلموا، لان ها الموديليزم دابا حنا غادي نبقاو غاديين مع الموديليزم وغاديين مع لي باترون. كاين ناس اللي طلبوني على البلدي، راه غنعلمكم البلدي ان شاء الله، والبلدي غادي يكون بلدي مزيان متفنن عصري 100%. يعني لان كنقول انا للتلميذات الا كنت غنوريكم البلدي اللي كيدير المعلم، علاش غتمشيو تشدوا الزحام مع المعلمين تبارك الله راه كثار عندنا في المغرب، ليش غتشدوا معاهم الزحام؟ نتوما خصكم تعلموا بلدي متفنن رومي 100%، البلدي اللي هو بالباتروناج، يعني ما غاديش يعرف ليه المعلم. هذا هو اللي خصكم تعلموا ان شاء الله. اذا صبروا معايا شويه بشويه، راه غادي نعلمكم كل شيء ان شاء الله. اذا كنودعكم حتى الحصه المقبله ان شاء الله.